مرحبا بكم وأهلا وسهلا ورمضان كريم وكل عام وأنتم بخير. أنا اسمي جيفري ميلر وأنا كاتب ومحلل سياسي من نيوزيلندا. أنا أعمل بالمشروع الديمقراطية، وهي مبادرة جديدة مرتبطة بالجامعة ويلينغتون في العاصمة النيوزيلندية. في هذا الفيديو سأتحدث عن العلاقات بين نيوزيلندا والشرق الأوسط. مرحبا بكم إلى الحلقة الأولى من بتوقيت نيوزيلندا. تكن نيوزيلندا بعيدا جدا من الشرق الأوسط والشمال الأفريقية، ولكن على الرغم من هذه المسافة لديها نيوزيلندا علاقات قوية جدا مع هذه المنطقة الاستراتيجية من العالم. لماذا؟ تنتج نيوزيلندا لحوم ومنتجات ألبان عالية جودة. من بين صادراتها الرئيسية زبدة الماركة أنكر التي توجد في ثلاجة في أنحاء الشرق الأوسط. دعونا نأخذ مثلا آخرا حليب مجفف. قبل أزمة كورونا كانت الجزائر ثالث أكبر مستورد للحليب المجفف النيوزيلندي في العالم. وفي اتجاه المعاكس تشتري نيوزيلندا أيضا كثير من المنتجات والخدمات من الشرق الأوسط، خصوصا من الخليج. بالطبع النفط من بينها، ولكن أيضا الخطوط الجوية الخليجية تلعب دورا كبيرا. الخطوط الجوية الإماراتية والقطرية تربطان نيوزيلندا مع أسواقها في أوروبا. تفهم الحكومة النيوزيلندية الدور الرئيسي الذي تتطلع به الخليج، ولذلك تتفاوض نيوزيلندا على اتفاقية تجارة حرة مع مجلس التعاون الخليجي منذ 2009. بدأت العلاقات الدبلوماسية بين نيوزيلندا والشرق الأوسط رسميا منذ تقريبا 50 عام، عندما افتتحت ويلينغتون سفارتها الأولى في طهران. زار شاه إيران نيوزيلندا في 1974. في العقود التالية افتتحت نيوزيلندا سفارات أيضا في المملكة العربية السعودية وتركيا ومصر وفي الإمارات العربية المتحدة. ومن الاتجاه المعاكس افتتحت مصر وإسرائيل والسعودية والكويت والإمارات العربية المتحدة وإيران سفارات في العاصمة النيوزيلندية ويلينغتون. هذا عظيم، ومع ذلك هناك مجال للتحسين. زار رؤساء وزراء نيوزيلنديون الشرق الأوسط إلى نادرا. بالنسبة لي هذه كل وقت وجهه من بين الأسباب لتأخر مجلس التعاون الخليجي في التصديق على اتفاقية التجارة الحرة. كما أظهر الهجوم المروع على المسجدين في مدينة كرايستشيرش في 2019 يزيد عدد السكان العرب والمسلمين بشكل عام في نيوزيلندا. كان من بين الضحايا الهجمات مواطنون من مصر والإمارات وفلسطين وقطر والصومال. بالطبع عدد العرب في نيوزيلندا ما زال صغير، خصوصا مقارنة بالدول الغربية الأخرى. وفقا للتعداد النيوزيلندي من 2018 يسكن حول 12,000 ناطق باللغة العربية في نيوزيلندا، ولكن هذا الأعداد يتزايد بسرعة خاصة بسبب اللاجئين من سوريا. في مدينة دنيدن في الجزيرة الجنوبية من نيوزيلندا أذهب الآن إلى حلقة سوري جديد. ونما أيضا الوعي في نيوزيلندا بالمجتمع العربي والإسلامي بشكل ملحوظ منذ الهجمات في كرايستشيرش قبل سنتين. في رأيي يجب أن تستقل الحكومة النيوزيلندية من الوضع من أجل بناء العلاقات بشكل أكبر.
اللغة العربية ستكون بداية جيدة. حاليا لا تدرس اللغة العربية في أي جامعة نيوزيلندية. إذا تريد أن تعرف أكثر عن هذا الموضوع، اقرأ مقالتي في مدونتي. هذا كانت الحلقة الأولى من بتوقيت نيوزيلندا. كان معكم مضيفكم جيفري ميلر. شكرا جزيلا لمشاهدتكم.